جو بتعرفي لمحمد عبده؟ يعني بدي اسمع شيء. لا مش بلكي عم صعب عليك. لا ما في صعب طيب ابدا. غني لي شيء لمحمد عبده. غني لي اصعب شيء بغنيه محمد عبده. ليه بتضحك كتير؟ عم بضحك. فيكي توقفي؟ لا. لا بدك توقفي. لا نو بدك نون ستوب نون ستوب. يلا. بدك توقفي بسرعة. ما بدك تغني لمحمد لا عبده؟ أكيد مش هيك. بدك توقفي شوي إذا سمحتي. طيب اوكي. وقفي.